طبعا هاي طبعا هو بيصير الجناح، الاجنحة للمباريات، بيصير فيه غرفة نوم، بيصير فيه كل وقت المباريات يتسكر، يصير سوفا. إيه، سوفا. ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله يا جماعة، شوفوا الجناح، شوفوا يا اهل الخور، شوفوا التجهيزات. بس صبروا على الجماعة، صبروا شوية، خلي يطلعون لكم شيء quality على مستوى. شوف المباراة وانت قاعد هنا. قبل ما نخلص كل واحد يقول مرة. شوف المباراة هني. هذا شوفوا هاي كل الأجنحة اللي قلت لكم عليها اللي بتصير فندق، كلها أجنحة، دار مدار الاستاد كلها أجنحة، تقدر تشوف المباراة داخل بهالطريقة. شوف هذا الجناح، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله.